Nossa, nossa, assim você me mata. Ai, se eu مسكين انا ما درك من الكبار الناس مارسي سي الناس مارسي عبدو وسعاد، bien sûr عبدو وسعاد. Je suis désolé يا سعاد اختي، وانا راني متاسف بزاف، يعني على بالي بلي l'anniversaire تاعك راهي فاتت و c'est dommage، c'est dommage اللي ما قلتلكش bon anniversaire، بصح انا اليوم خلفتها. Happy birthday to سنة حلوة يا سعاد، joyeux anniversaire. Tu vois سعاد، ما تزيدش. شوفوا واش درت لك، un petit cadeau، voilà، un petit cadeau سعاد، voilà سعاد سعاد سعاد، هذه السعادة تاعنا، voilà. وان شاء الله ربي يعطيك الخير، وان شاء الله ربي يخليك لينا، وان شاء الله ربي يخليك لعبدو وعبدو يخليك ليك ان شاء الله، وان شاء الله نفرحوا بك في العرس تاعكم. باش ما تحبي سعاد ما تحشمش مني، وكان عليك ربي وراني خوك الكبير، وعبدو ثاني ربي يسلمك، ما تحيرش روحك كاع، وربي يعطيك صحتك وربي يهنيك وربي يفرحك وربي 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 يجعلك كل poupée ان شاء الله، كل poupée وزينة ال poupée. طيب خلاص، بركة، السلام عليكم.